راه تصور مع حميد. هنا هو جا تيسلم على الدراري. لا ها هو جا، هو انا نزربو واحد شوية. هنا قال ايوب، قال له غتعطيني التليفون ديالك غنشوف شي ايات، بغيت نقرا شي ايات نسيت عليهم. لا انا خدام تنعرف شنو كاين، فهمت؟ تنشوف انا الدري كيفاش داز من لهيه، جا وقف ايات. انا عطيته قران، غيمشي غيجلس هنايا مع الدراري. نزل شوف السهل. ها هو خدا القران. هنا الدراري ما تيعرفوا حتى شي واحد هنايا من غير واقع هذا ايمن اللي الشي يقولوا له ايوب هو اللي تيعرف. هنا كان تيهضر معاه شي شوية. خويا شحال نقول لك، جا عندي واحد الشاب اللي باقي صغير شي شوية، جا في واحد الحالة عادية، لابس مزيان، ماشي شي واحد اللي متشرد ولا شي حاجة. جا جلس معانا شي شوية هنا، طلبني القران، بقى مريح مع الدراري. انا ما عرفتش واش هما تيقول لك راه باللي مشهور هو في المغرب ويوتيوبر كبير. سولناه قلنا له انت منين؟ قال حنا انا من قنيطره وداخل سيدي سليمان عند شي عائلة في حومه الجامع. جلس معانا قلنا له واش واكل؟ قال لك سيدي باقي ما كانت الساعة، كانت الوقيته ديال 1:30. جبنا له تغدى، جلس معانا. بقاو شي الدراري تيسولوه، اللي تيجي تيعرفو، تيقول له واش تا هو ايمن. الدري تتهضر معاه تيبقى يخرج ويدخل في الهضرة، وتيهضر بالدين بزاف. ما في ما عرفناش يعني الحالة النفسية ديالو. هو ماشي normal، هو دري ماشي normal، تيهضر وعنده واحد الطريقة في الهضرة، تيهضر بالدين تيتلاعب في الهضرة ديال الدين، فهمتي؟ داكشي ماشي عادي. بان لي بحال اللي الدري بحال اللي مقيوس ولا تيشرب الدواء وما كانش شارب الدواء ديالو ولا ما نعرف. المهم سولناه قلنا له فين غتقدر تمشي، قال لك عنده شي عائلة هنايا، وهضر بواحد المناطق هنا اللي تيكونوا فيهم معروفين بداك الشيء ديال الجن، ديك الروينه. قال لك كنزره، قال لك بغى يمشي لكنزره هو، وتيهضر بالمحكمه بزاف. ما فهمتش انا المحكمة كنزره محكمة. تعاملنا معاه عادي، كلا شرب تقهوى، هزوه الدراري بموطور داوه حتى للبلاصه فين غادي هو، حطوه تمايا. من بعد حتى لديك الوقيته ديال العشية عاد سمعنا باللي راه الدراري تيقلبوا عليه والديه. وخديت من عنده انا شي جوج نوامر، نمره وحده ما جاوبنيش فيها مولاها، وحده جاوبني شي واحد ولكن ماشي النمرة غالطه، فهمتي؟ ماشي النمرة ديال العائلة ديالو. قال لي النمرة ديال اختي، قال لي اختي وقيله سميتها عايشه، فهمتي؟ والوالد ديالو في الاول سولته انا على والديه، قال لي راه موفيين، فهمتي؟ قال لي راه الوالد ديالي والوالدة متوفيين ليا. انا ما تيقتوش، قلتها له، قلت له انت عاد تكذب، والديك باقي حيين، فهمتي؟ شو ودار واحد اللقطة ماشي، المهم بلا ما نبقاو نهضروا في داكشي الحياتيات. l'essentiel هو الدري راه فهمتي البارح كان مزيان، وفهمتي باين عليه ماشي مكرفاس ولا زعما فهمتي بعد ما جا يعني ما واش عرفتو بانه كان غير تالف ولا جا لا هو بالطريقة باش دخل عندي انا باش هضر معايا، الطريقة باش هضر معايا راه الدري فهمتي الدري جديد في المدينة، ماشي شي ولد المدينة ولا. انت ما تعرفوش بانه هو ايمن؟ لا انا ما تنعرفوش، ولكن visuellement تنفيت شايفو الدري فايت، ولكن ما عرفتش انا، راك عارف انا ما تنحكرش. واخا من بعد ما جاو الدراري وعرفوا بانه هو ال youtubers المشهور، يعني كيفاش تعامل معاهم؟ عادي الدراري كلشي ضحك معاه، كلشي جلس معاه، تصوروا معاه من بعد، تصوروا معاه الدراري كاملين وجلسوا معاه وشحال هما جالسين شي جوج سوايع تقريبا هو جالس عندي هنا. الدراري تهلاو فيه، كلشي تيسولو تيقول له واش زعما نعاونوك نساعدوك، تيقول لهم هو ما كانش باغي المساعدة، هو كان باغي عا يجلس صافي، خص الدري باغي عا يجلس ويهضر، فهمتي؟ ويحس براسو هو عادي. هذاك الشيء اللي وقع. واخا تبان هو مثلا من خلال الشباك عنده بان هاد الفلوس ما لا ما كان عنده حتى درهم، حيت انا في الاول قلت له واش تشرب قهوة، قال لي راه ما عندي حتى درهم. قلت له انا راه ما تقلبش على الفلوس، غير فهمتي اللي بغيتي نعطيوها لك. شنو هي يعني كيفاش كان كيهضر معكم بزاف؟ هو الهضرة ديالو كانت تيهضر على يا ربي تسمح لي شوية ديال الالحاد، فهمتي؟ تيهضر مثلا تيقول شي، تيشوف في السماء وتيقول ها سمع فلان. فهمت؟ تيهضر مع السما، تيهضر شوية بعد المرات تيقول لك الارض تتبغي الدم، فهمت؟ المهم تيقول شي كلمات ماشي هما هذوك، كلشي normal. وكاين شي حوايج قالهم وفهمتي وما حتى الدراري فهمتي عرفوه باللي راه ماشي هو. ماشي normal. ماشي normal ويقدر يتعالج، الدري يتعالج. واخا هو ما هضرش في هاد الاعمال ديالو مثلا ك youtubers، ما قالش كنت انا فلان انا كندير. هو معاه الدراري سولوه، هضروا معاه في ذاك ال domaine، قال لهم انا كنت بخير، تنصور الفلوس داك الشيء، فهمتي؟ وعنده واقيلا عنده داك شنو تقولوا لهم نتوما، داك الدرع الذهبي فضي. والفضي وداك الشيء. قال له عندي أنا الدرع الذهبي وعندي في هادشي ديال اليوتيوب شي جوج ديال الدرع. واخا حيت حنا لاحظنا من بعد هاد المدة ديال الاختفاء ديالو، لاحظنا بان كاع الفيديوهات ديال اللي في ال chaîne ديالو مفتوحه. عاود لينا على داك الشيء، قال لنا باللي راه هو من بعد مني وقع له المشكل في داك الشيء ديال اليوتيوب، قال لك هضروا معاه، ما عرفناش شكون اللي قالوا، قال لك قالوا لي مسحهم، ما عرفناش شكون اللي قال له مسح داك الشيء. مسح هو كاع هذوك les vidéos كاملين، les vidéos اللي كانوا عنده، ولا تيدير هذاك الشيء ديال الدين، فهمتي؟ ولا المحتوى ديالو بدلو، ما بقاش داك المحتوى ديال قال واقيلا كان تيقلب على الجنون، هادشي اللي قال. قال كان هو كان تيبحث في هادشي ديال الجن، ومن بعد صافي ما بقاش واقيلا كيدير داك المحتوى وكيدير المحتوى ولا تيهضر في الدين. والدراري قالوا له ديك ال chaîne واش ما حبستيها؟ قال لهم مسحت كلشي، فهمتي؟ هادشي اللي كاين السي. واخا من بعد ما جلس معكم يجبد التليفون ديالو، مازال عنده التليفون؟ ما عنده لا تليفون، ما عنده لا فلوس، لابس حويجات نقيين، هادشي اللي كاين. وباينه فيه باقي جديد، فهمتي؟ باقي محسن جديد، باقي هو هذاك، ماشي شي واحد اللي كان متغيب شي مده، فهمتي؟ بحال اللي اول مرة غيطيح طاح عندي هنايا، وانا اول واحد هضرت معاه، فهمتي؟ انا اللي ديت وجبت معاه في الهضرة بزاف، هضرت معاه انا بزاف، ولقيته هو الدري، فهمتي؟ باقي ثابت، ماشي شي واحد اللي هارب له. هو حاجة وحده تينكر، تيقول مثلا والديه، قال لي انا عندي مشكل مع والديا، هادي شحال انا عندي المشكل، انا تفارقت مع والديا هادي شحال، وقال لي انا تنعيش في الرباط وفي قنيطره وفي سيدي سليمان، فهمتي؟ جبد لي الرباط وجبد لي قنيطره، قلت له فين مستقر؟ قال لي قريت بزاف في سيدي سليمان، وانا تنظن واقيلا هذاك الشيء كامل اللي قال ماشي هو هذاك. وسيدي سليمان قال لك عنده شي وحدين هنايا، شي صحابو ولا ما نعرف بحال هكا. هلا. شنو هي الرسالة اللي تقدر توجه لوالديه ولعائلته؟ واش غنقول لك اخويا، نطلبوا له الشفاء، وتيبان لي الدري فهمتي يقدر يتشافى، ولكن ماشي عن طريق الاطباء. الدري فهمتي خصو خصو شي راقي يكون مزيان، حيت داكشي اللي واصل له هو يا داكشي ماشي زعما ماشي في العقل، ماشي مشكل ديال النفس ولا مشكل عنده في داكشي ديال، حيت من تتهضر معاه حافظ شي شوية قران، فهمت؟ تيهضر معاك بالقران، ولكن في القران تيدخل شوية ديال الشرك، تيتلاعب شي شوية، تيحرف القران بعض المرات. والكلمة الاخيرة خويا، تنطلبوا الشفاء لاي واحد.